شوف شنو دار لي، ما رحموش، كيهز الحجر حتى السما وكيصيفطهم له. الصراحة هادشي كيقطع في القلب والله. وهذاك المخزني الصراحة راه خاصو يتعاقب على. ايوا السلام عليكم الدراري، الدريات، عيالات، رجال، كبار وصغار، هاني عليكم بخير، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. المهم هاد النهار ان شاء الله جينا نهضروا على هادشي اللي نايض على حساب السبته، وهادشي ديال الحريق واش حقيقي ولا لا، وشنو المشاكل اللي فيه وشحال من حاجة. المهم نحاول نجمع بعض المعلومات وغنهضروا عليه في هاد الفيديو، ونشوفوا بعض الفيديوهات وغادي نرياكسيو عليهم داكشي اللي عرفنا. المهم بلا ما نطول عليكم، الا كنتي اول مرة كتشوف هاد الوجه هذا، ما تنساش تخلي له، واخا ما كتشوفوش، ما تنساش تخلي له واحد like وواحد الاشتراك في القناة وواحد التعليق زوين باش يوصلك اي جديد. يلا نبداو. Happy New York! McDonald's. ايش ما يشرب؟ Water, water. Give me water. Give me water. Give me water, please. Please, water, please. راه الصراحة ما كذبوش، راه الاغلبية ديال الحراقه راه بحال هكا في سبته، راه تقريبا كاملين هادو اللي مشاو الاخرين راه ما لقاو ما ياكلوا، ما لقاو ما يشربوا، شحال من حاجة، وتقريبا راه بداو كيرجعوا ثاني وكيرجعوهم، لان راه مشات واحد الكمية اللي هائلة من المغرب كامل مشى. راه قليله مجموعة تكون مشات واحد 30,000 واحد بحال هكا، راه قليله. راه هما كيشوفوا شنو كيبينوا لكم، مع هذا داكشي اللي كيمشي لاخر. الصراحة هذا الفيديو هذا ضرني في خاطري، يعني تفرجوا معايا وهذا ندويو عليه ان شاء الله. ابقى ابقى يا صاحبي، شوف تقتلوا الدري. الصراحة والله الا عز عليا الدري هذا. المشكلة الكبرى هي انه مازال في المغرب، وشو شنو داروا ليه، مازال في المغرب. هذا راه المخزن ديال المغرب، شو شنو دار ليه، ما رحموش، كيهز الحجر حتى السما وكيصيفطهم له. الصراحة هادشي كيقطع في القلب والله. وهذاك المخزني الصراحة راه خاصو يتعاقب على هذا العمل اللي دار. مازال كون كنشد بيديه وداه يكتفو يديه ويقدموا الشرطة ولا شي حاجة. هو غا مخزني، راه ماشي شرطي، ما مسموحش عليه يضرب ولا يهز السلاح ولا شي حاجة، راه غا مخزني، يعني غا عاس بحال عساس، غير هو كيقول لك موظف وكيحترموه الناس. وهذا الصراحة ما كانش عليه يدير مع التعامل هذا، لان التعامل خايب خايب بزاف، وغيجبد الصداع على راسو كاع. اللي ما كانش شي حاجة راه غادي يجبد الصداع على راسو 100%. غادي اصلا كتشوفوا عائلته، خوتو، شحال من حاجة ما غيبقى فيهم. دابا تخيلوا خوك داك الساعة، داك المخزني كان يتخيلوا خوه ولا شي حاجة، يشدو يمينطو يديه للمخزن، يضربوه بشهرين، وما يضربوش بداك الحجرة، هذيك الضربة ما يضربوش بداك الطريقة. الصراحة راه لا حول ولا قوة الا بالله، ما لقيت ما نقول، لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي كيقول لك علاش المغاربة كيهربوا، راه على حساب هادشي، راه الحقره كاينه، الحقره شنو هي الحقره؟ كتلقى واحد مسكين عنده كروسه عاوتاني كيمشيو يقلبوها له، راه لا حول ولا قوة الا بالله. بلا ما نبقى نهضر بزاف على هادشي، خليونا نكملوا، راه كنتعصب الصراحة. بوطه في الشهر فابور بدون مقابل، ما ناخذ منكم لا درهم لا جوج لا 40 لا 80 لا 100، بوطه وحده. واش الفقير كيحتاج اكثر من بوطه وحده في الشهر؟ نعطيها لكم كاملين، ماشي الفقراء، الفقراء والاغنياء وكل من خلق الله. قال لك اسيدي ولا لا، غيوليو يعطونا بوطه في الشهر فابور، المساكين والاغنياء وكل شيء، ما تخلصوا والو. الوعودات الكاذبة هما هادو ديما من بحال هكا، الوعودات الكاذبة. الصراحة انا عمري درت شي فيديو على هادشي ديال التخربيق هذا حتى لهاد النهار هذا، لان شفت شي فيديوهات الصراحة بحال الفيديو اللي داز راه بقى فيه داك الدري عاد دوزتو هنايا. والله ديما الضحك والنشاط، وهادي راه اول مرة كندير بحال هاد الفيديوهات. ما تنساش تخلي لنا like. El máquina de la semana. En bicicleta. خونا غادي بيكاسو، مشى هو البيكارا ديالو باش من تم لتم نيشان، بلا ما يبقى يجري معاهم نيشان ورا كبير. هذا ما كان هاد النهار هذا. الفيديو درتو على حساب هادشي اللي وقع الصراحه، وداك الدري كاع بالاخص داك الدري اللي ضربو داك المخزني هو اللي بقى فيا بزاف، داكشي علاش درت الفيديو. المهم ما كنبغيش نطول عليكم الفيديوهات بزاف، وصلنا لنهاية الفيديو. اللي كنتي اول مرة كتفرج في الفيديوهات ديالنا، خلينا الاشتراك ديالك وال like ديالك وشي تعليق زوين محفز باش نكملوا ان شاء الله. رانا غاديين شوية بشويه، يلاه غاديين شوية بشوية تدريجيا والحمد لله. ونتلاقاو في فيديو جديد، و bye bye.